الو صباح الخير. مرحبا. مرحبا. استاذ محمد. يا حبيبتي بس تعلي صوتك شوي اذا ممكن. استاذ محمد. نعم. انا معك ربا نجيب. والله ما سمعت. معك ربا نجيب. ربا نجيب. مجيد. تفضلي يا ربا. انا بنت كفيفة. مشكلتي مع ديوان الخدمة. الي سنتين متخرجة ويعني لحد الان ما اشتغلت، وانا والله بحاجة كثير لشغل. يعني شو درستي؟ درست ادب عربي. ربا انت قديش عمرك؟ عمري 26 سنة. ربا مجيد. ربا نجيب. كفيفة يعني عمرها 26 سنة. شو درستي يا ربا؟ ادب عربي. ادب عربي. وديوان الخدمة المدنية يعني سجلتي قديش صار لك مسجلة فيه؟ انا الي سنتين متخرجة ومسجلة فيه الي سنتين، وكل صحباتي اللي يعني انا وياهم تخرجت، وحتى اللي بعدي يعني اشتغلوا، انا لسه ما اشتغلت. طيب. وكلها حجة انه لواء الجامعة بيطول. يا ربا يعني انت يعني كلهم بيحكوا لي 5 سنين بضلني. ربا انت يعني قادرة على انك تتوظفي؟ شو بتتوقعي انك يعني ممكن تتوظفي؟ يعني انا المهم اشتغل، اهم شيء اني اشتغل، لاني عن جد بحاجه لشغل، واحنا صعب ان نشتغل وين ما كان، يعني وحياة الله انه صعب نشتغل وين ما كان. ربا عشان انت كفيفة، يعني شو المهنة اللي ممكن تشتغليها يعني بتقدري عليها؟ نعم. ايش المهنة اللي بتقدري تشتغليها عشان انت كفيفة بسألك؟ انا معلمة. يعني بتقدري تدرسي على طريقة بريل يعني مثلا؟ اكيد. على طريقة بريل بدك تدرسي؟ وديوان الخدمة المدنية ما انتبه إلك ولا اعتبرك حالة إنسانية خاصة؟ بالمرة يا أنا حالة إنسانية رقم 2 لحد الآن بستنى، وكلهم بيحكوا لي 5 سنين بضلني. يعني أنا والله صارني اكتئاب، وحياة الله إنه صارني اكتئاب، لأني يعني عضو غير فعال غير منتج. يعني كيف تحس حالك إنه على الهامش أنت موجود. يعني هذا نداء لديوان الخدمة المدنية من ربا، هذه الفتاة الرائعة اللي قاعدين كلكم بتسمعوا ايش بتحكي. بدها تكون عامل منتج في المجتمع الأردني رغم انها كفيفة، لكن عندها البصيرة قوية وسجلت بديوان الخدمة المدنية، تخرجت أدب عربي من الجامعة، بتنتظر تتعين. واحنا دائما بنأكد على انه يعني اللي فاقد بصره عنده بصيرته عالية وهو مبدع في مجال عمله. وكثيرا ما تحدثنا في هذا البرنامج عن مبدعين كفيفين في مجال عملهم. يا ديوان الخدمة المدنية، من أحق من ربا هذه الفتاة الكفيفة اللي تخرجت من الجامعة وقدمت لديوان الخدمة المدنية درست أدب عربي؟ من أحق منها بالله عليكم؟ من؟ أولاد المسؤولين هم لحق. الجامعة بيقول لي أنتم بتطولوا تشتغلوا. طب يعني أنا شو أعمل إذا أنا ساكنة هيك؟ يعني شو أعمل أنا؟ وين أروح يعني؟ يا أخت ربا، يعني أنا يعني بدي أطمنك مبدئيا إنه قضيتك هاي راح تكون محط اهتمامي. شكرا لك، شكرا. وحياة الله أنا كثير بسمع برنامجك وبسمعك بتساعدنا وهيك، عشان هيك لجأت لك. طيب يا ربا تكرمي، والله إن شاء الله إن غير يعني نأمن لك وظيفة، لأنه أنت أحق. أنا يعني بعتقد كل اللي بيسمعوني الآن وبنتظروا على الدور بديوان الخدمة المدنية، أنا بعتقد لطيبة الشعب الأردني وأصالته لو عملت استفتاء يا ربا راح تجدي كلهم راح تجدي إنه راح يبدوكي عليهم. شكرا لك. لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. متى يتم إصلاح هاي البلد؟ متى يتم إصلاح هاي البلد؟ متى يعني نقدر لما نفتح خطوطنا على الهواء ما يكون من ضمنهم فتاة في ريعان شبابها وعندها قوة الإرادة والتصميم والبصيرة على أنها تكون عامل منتج في المجتمع الأردني؟ لكن كل التزريق اللي من تحت الطاولات هذا بالتعيين متى نقدر نستغني عنه؟ متى نعطي أصحاب الحق؟ يا ديوان الخدمة المدنية لما فتحتوا انتوا باب اسمه الحالات الإنسانية، بالله عليكم اعطوني بباب الحالات الإنسانية قضية أهم من قضية ربا في التعيين. فتاة كفيفة عمرها 26 عام درست أدب عربي تبكي على الهواء بتقول أنا بدي أكون عامل منتج، ما بدها تشحد، ما بدها تأخذ من صندوق المعونة الوطنية.
خليكي معي يا ربا، خليكي معي. أردن قوة وعزيمة شاب وصبي، أردن تبقي عظيمة همتك قوية. ربا سكان وين انت حبيبتي؟ أنا صالح. بصويلح؟ يعني احكي لي عن وضعكم انت. يعني احنا والله وضعنا يعني مش كتير، واهلي مديونين، والله بدي اساعدهم كمان. يعني انا حابه اساعدهم لانهم عن جد تعبوا معي، يعني طول عمرهم تعبانين معي. شو بيشتغل والدك؟ والله يعني بيشتغل اعمال حرة، بس يعني مش دايما في عنده شغل. قسما بجلال الله اني زهقت هالمهنة، قسما بجلال الله العلي العظيم اني زهقت هاي المهنة، لانه طفح الكيل عنا، طفح الكيل عنا. يعني شو اقول انا متأكد كل من يسمعني الان متعاطف مع ربا، كل من يسمعني الان متعاطف مع ربا. شو نقول يعني، شو نسوي يعني اكثر من اللي قاعدين نعمله؟ شو نعمل اكثر من اللي قاعدين نحكيه ونسوي؟ ايش نسوي يعني؟ سامعين بكاء هلا ربا كفيفة. اللي بيسمعني الآن بس يغمض 10 ثواني، يغمض 10 ثواني يطلع حواليه. ليش ما نشعر احنا مع الناس العظماء هذول اللي عندهم البصيرة أكبر من بصرنا وأعظم من بصرنا؟ وين انتوا يا مسؤولين الأردن؟ وين؟ خليكي معي، بديش اخذ اتصالات، خلص خليكي معي يا ربا. ماشي. حطوا لي على هالرسائل اشوف اذا في رسائل. ربا. نعم. انا بدي اوعدك، انا اخوك بعهد الله. تسلم. بدي اوعدك بحلقة بكرة والله لو بقلب الدنيا اسفلها اعلاها. شكرا لك. بدي اعرف ايش اسباب يعني عدم تعيين امثالك من الشباب والبنات الكفيفين اللي درسوا وبدهم مش يكونوا عالة على المجتمع، بدهم مش ياخذوا من صندوق المعونة الوطنية، بدهم مش يشحدوا، بدهم يساعدوا اهلهم. والله وحياة الله. انا بدي الشباب اللي بصرهم يعني الله معطيهم هاي النعمة يسمعوا فتاة كفيفة قاعدة بتقول بدي ارد الجميل لله ولاهلي اللي درسوني. لا اله الا الله محمد رسول الله. يعني انا بس حاب اوصل رسالة لابناء الشعب الاردني في اي لحظة. محمد الوكيل ما بتسمعوا على الراديو؟ ما في بني ادم بمشي على رجليه بقدر يمنعني الا انا. ممكن خلص هاي المهنة بدي اوقفها يعني خلص واتجه لاي عمل اخر. خلوا اترجاكم تسمعوا شو حكيت. باي لحظة ما يطلع اشاعة انه فلان ولا المخابرات ولا الرئاسة ولا فلان ولا اي جهة قدرت على محمد الوكيل، ما بقدر علي الا رب العرش العظيم. لكن باي لحظة انا ببطل اسير اعلامي ومذيع. اعرفوا اني انا خلص يعني خلص الي 28 سنة في هالمجال، انا تعبت كمان. من لا يشعر مع الناس مش الناس، فما بالكم يا اخوان. والله بسمع اكثر من 1000 قضية كل يوم، اكثر من 1000 قضية كل يوم. انسان انا كمان، ولكن لما بيسألوني الناس ليش بتدق بالمسؤولين، انا لما اكون قريب للشارع الاردني. انت تثقي في اللي اتصلتي معي يا ربا وانت كفيفة؟ اكيد طبعا. طب لو ما بثق فيك ما اتصلت. طب هاي مش مسؤولية كبيرة علي أنا اللي لما أعصب ولما أزهق ولما أتعذب أنا كمان مش إنسان؟ أنا لما إنسان يثق في إني أقدر أوصل صوته وأجد أذن فيها طين وأذن فيها عجين من المسؤولين، مش عذاب كمان هذا؟
حبيبتي ربا، يعني سؤالي إلك، أنت يعني كفيفة من الولادة؟ نعم. أنت كفيفة من لحظة الولادة يعني ولا؟ لا أنا عمري 6 سنين. وأنت عمرك 6 سنين فقدتي بصرك بحادث يعني ولا شو الأسباب؟ أكثر من ضربة إجت بعيني، يعني أكثر من ضربة، أكثر من حادثة صارت، حتى بطلت أشوف بالمرة آخر إشي. بالعينين الثنتين؟ التنتين. طب كيف كملتي دراستك؟ على طريقة بريل كملتيها؟ نعم. من الفصل الأول بابا سجلني مدرسة وضلتني أدرس حتى يعني رحت على الجامعة. وبالجامعة يعني والله العظيم تغلبنا كتير، عانينا يعني، وبالآخر بحطوك على الرف، بحطوك على الفاضي، يعني كأنك أنت ما عملت شيء ولا تعبت بحياتك. قديش جبتي معدل بالتوجيه؟ بالجامعة؟ بالتوجيه قبل الجامعة؟ بالتوجيه 90. 90؟ نعم. 90؟ نعم. وبالجامعة أختي؟ بالجامعة 23. يعني جيد جدا. جيد جدا. نعم. ربا جايبة 90 يا أخوان بالتوجيه، وبالجامعة تقديرها جيد جدا جيد جدا. خليكي معي يا ربا، خليكي معي. نعم. خليكي معي. في ناس بتحب تاخد كل حاجة مع إنها لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وناس بترضى بأي حاجة في عز ما هي محتاجة. في ناس بتحب تاخد كل حاجة مع إنها مش محتاجة. وناس بترضى بأي حاجة. على أنغام هاي الأغنية اجى عبالي بعض الطلبة، مش بعض الطلبة، بعض الخريجين لما ديوان الخدمة المدنية يحكي معهم مشان التعيين بروحوا بسيارات فارهة على ديوان الخدمة المدنية. بالمقابل ربا محرومة انه تتعين وهي كفيفة وقادرة، وهي متأكدة انها قادرة على الابداع وليس العطاء فقط. خلينا مع الأغنية، خلينا يابا وينا خلينا يابا وينا ويلي. اخوي الحبيب عاصم العابد، لازم نتهاتف انا وياك بعد البرنامج. خريجة كفيفة معدلها بالتوجيه 90 وتقديرها بالجامعة جيد جدا، رقمها 2 على ديوان الخدمة المدنية. يا ديوان الخدمة المدنية، الحالات الإنسانية لمين؟ بصوت عالي خلينا نحكيها، لمين؟ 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 ده انتوا خليتوا الزمن ده كله هات، اللي عايز حاجة منك بتلاقيه إنسان ملاك، واما ياخد دم قلبك بتلاقيه بركان هلاك. اللي عايز حاجة منك بتلاقيه إنسان ملاك، واما ياخد. حبيبتي ربا، يعني لو بكرة بتتغلبي إذا بتقدري تجيني على الإذاعة؟ باجي. طيب أنا راح أخلي زميلاتي معدات البرنامج يرتبن معك ويعطوك العنوان، وبترجاكي تيجي بكرة. نعم. وأنا بوعدك بكرة راح أتابع موضوعك، راح أتابع موضوعك لأنه انتهى وقت البرنامج يا ربا. احنا كلنا اخوانك، ولا يهمك ولا يهمك. أنا بدي أحييكي وأحيي أهلك وأطمنهم وأطمنك إنه بإذن الله اليوم راح تنحل مشكلتك. لو بستقيل من عملي الإعلامي بكرة، يعني اليوم راح تنحل مشكلتك. طالبة كفيفة جابت 90 بالتوجيهي وتخرجت من الجامعة بتقدير جيد جدا، درست أدب عربي، بتبكي على الهواء، بدها تتعين، بتقول بديش أكون عالة على المجتمع الأردني. يا رئيس الحكومة، يا وزراء، يا رئيس ديوان الخدمة المدنية، إيش القصة يا أخوان؟ إيش القصة؟ إذا بتحبوا نعمل استطلاع لكل خريجين الشعب الأردني من الشباب والبنات، أنا متأكد راح يبدوا زي ربا واللي زي ربا على التعيين، أنا متأكد. ربا حبيبتي بكرة إن شاء الله راح يرتبوا معي، خليكي معي، خليهم يسحبوا الخط، خليكي معي. مستمعين الكرام، بكرة إن شاء الله بتجدد لقاءنا مع حضراتكم. أستودعكم الله والسلام عليكم.